المهم كما شفتوا معنا داز هاد الكاميون ديال الشطابه. كل يوم ثلاث عندنا في هاد الزنقة هادي كيشطبوا اليمين والاربع كيشطبوا الجهة اليسار. OK، يعني الا كانت محطوطة شي طوموبيل في الجهة ديال اليمين، فاش تكون دايزه الشطابه بحال هكا تيكون دايز واحد خونا قبل منها، لا لقى شي طوموبيل واقفة موته. OK، المهم هذا القانون هذا كاين في امريكا، وديما تنقيو الزنقات. قلت لكم الثلاث ولا الاربعة، ما عرفتش ولايات اخرين اش من نهار. OK الدراري، السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. انا الحمد لله على خير وبخير. دابا كما كتشوفوا 9 ديال الصباح هادي اليوم الثلاث. OK، كنا مرتاحين، ارتاحينا واحد جوج سيمانات حيت هاي هلا. المهم جوج سيمانات قبل ما كنتش خدام، ساليت الخدمة مع داك خونا اللي كنت خدام معاه، يعني هو صافي ضربت معاه 5 شهور، الله يجعل شي بركة. دابا خارج نقلب على راسي، ارتاحيت جوج سيمانات دابا، ودابا خارج نقلب على راساتي، وبغيت نشارك معكم الخوت كيفاش غادي ندير نلقى خدمة. OK، خارج على الله. دابا غادي ندورو، انت باقي الشوارع خاوية. اي OK، باش ما يجيش شي واحد يقول لي امريكان ما فيهاش خدمة، جيت الميريكان وندمت خصني نرجع في حالي. شحال من واحد كيقول هاد الهضرة هادي الخوت، انايا كنقول ليه خصك دير صاكك فوق كتافك وتخرج تقلب على راسك. OK، وما تربيش الكبده على شي خدمة انت ما مرتاحش فيها. انا ما كنربيش الكبده، بالنسبة لي انايا والله ما نقعد في شي خدمة ما مرتاحش فيها واخا تعطيني مليار. هيا OK، هاد الخدمة اللي كنت خدام فيها قريبه للدار، علاش خرجت منها؟ حيت دخل لها واحد خونا يماني. هاد خونا اليماني انا عربي مع عربي، يعني plus مع ال plus. بالنسبة لي انايا مازال هذاك مول المحل ما عندناش مشكل معاه، اما يدخل واحد خدام بحالك بحالو يعني كيولي ال plus مع ال plus، يعني كيوقع الانفجار، تيوليو نقايم، كيوليو فهمتاني. حتى مول الكراج تيولي كيعجبالو تتهضروا فيه تتنمموا فيه، باغيين تديو ال client، شحال من حاجة كتوقع. OK الخوت، هذاك اللي جاي يخدم électricien ما عندوش علاقة بيا انا mécanique. OK، هذا علاش وقع لي معاه ال plan. دابا انا وياه تصاحبنا، مول المحل ولا مشكوك ولا مشكاك فهمتاني، ولا مشكاك تيقول هادو غيديو لي client هادو كذا، ما تعرفوش ديك القضية ديال الله رزق الله. OK صافي، ولا كاين حتى هو ولا تيدير شي خصاير شي نقايم اخوت ديال صافي سيروا بحالاتكم. جينا واحد النهار السيمانة هذه اللي فاتت، لا السيمانة اللي قبل منها، جيت évité انا جيت وقفت عليه قلت له خويا اخر اسبوع عندي معاك، قال لي صافي صافي. شديت حسيبه ديالي ومشيت سديت عليا في داري، شريت ال ravitaillement، دخلت ارتاحيت مع راساتي. OK، ودابا خارج نقلب على راسي. انا لقيت دابا انا غادي عند واحد موجه direct. OK، واليوم في الصباح جاتني خدمة على حساب الغدا، دابا غادي نمشي نشوف عاوتاني، حيت ما تجينيش شي خدمة وحده، انا جاوني دابا عروض ديال ثلاثة ديال العروض. انا هادي غادي لها اليوم، غنشوف الثمن اللي غيعطيني وغنمشي لهذيك غدا. OK، ووحده حتى السيمانة الجاية، يعني حتى ال commence ديال السيمانة الجاية، هذيك 100% هي اللي غادي نعزل. لكن هاد الجوج هادو نقدر نديباني بهم هاد السيمانة هادي، ولا عجبوني راه نريح فيهم. OK، خليكم معنا الخوت، ما نطولش عليكم، ونوريكم الطريق ونوريكم هذاك الشيء اللي غادي نواجهه اليوم ان شاء الله بحول الله. وما كيعد بالو شوف، والخوت اللي كيقولوا لي واحد ال message للخوت اللي كيقولوا لي كدير عناوين ولا علاقة بالفيديو، خويا انا هي في البداية دابا ديالي، انا كنت درت واحد المحتوى في البرازيل، دابا انا في امريكا ما نبقاش غير besoin فهمتاني، ندير لكم اخويا داكشي بشوية بشوية، كنبين راسي شوية وكنوريكم. عجبك داكشي اللي كندير اخويا؟ OK دير واحد like، ما عجبكش اخويا دير dislike. OK، هنايا انا مازال ما عرفتش شنو غادي ندير، المحتوى اللي غادي ندير، لكن préparé غندير محتوى زوين ان شاء الله، ماشي بحال هذاك ديال البرازيل هو الشمكاره. هانتوما خوتي شوفوا الشمكاره فين ناعسين، ولا شوفوا كذا ولا. OK، انا باغي ندير شي حاجة اللي ما ندمش عليها، حيت هذاك المحتوى ديال الشمكاره وهذاك الحزاق اللي كيديروا الشمكاره دابا في البرازيل، انا اللي بديته وكل شيء شاهد عليه، والقناة ديالي عارف كل شيء في البرازيل بانني انا اللي بديت هذاك المحتوى وانا اللي خرجت منه، يعني ما نقدرش نكمل فيه. OK، جاو مخيات كملوا فيه عادي، ما عنديش مشكل عادي. OK، انا هنا باغي ندير شي محتوى ديال ال motivation الدراري، انا ما باغيش نوريكم شي حاجة اللي غتخرج عليك انت ولا انت اختي ولا انت البرهوش ولا فهمتني، ولا باغي ندير شي حاجة اللي ما ندمش عليها. وغنبقى الصورة ديالي معكم زوينة ومع الله حتى هو. OK الدراري، تحية امريكا. OK خليك. ان شاء الله ديكور في السما كيفاش داير الخوت، سبحان الله. المهم حنا واقفين دابا في المحطة ديال الطوبيس، المحطة ديال الطوبيس normal عادية، في اي بلاصة مشيتي غتلقى بحالها، فهمتاني؟ انت راشمين فيها كاتبين داكشي ديال العالم. ولا بغيتي تعرف الطوبيس اخوتي توقف شي بلاكا هنايا، غتجي لهاد البلاكا هادي، اي OK، غتجي لهاد البلاكا وغتشوف الطوبيس اللي انت غادي له ب localisation اللي كتكون غادي كديرو داير في التليفون localisation، تشوف البلاصة اللي غتمشي لها كيعطيك الرقم ديال الطوبيس، كتجي لهاد البلاكا كتلقى الطوبيس ديالك. OK كتوقف هنا كتسناه. بغيتي دير هاد الرقم هذا 31 13 6، غدير تصيفط message ليهم غيقولوا لك الطوبيس فوقاش غيجي. اي OK هادشي خصك تدخل ضروري، خصك تعرفو حتى الا ما كان عندك لا موطور لا طوموبيل. واخيرا نزلنا من الطوبيس ديال 72، دابا غنشدو الطوبيس ديال 52 كما كتشوفوا معايا. كنمشيو بالخريطة الدراري، غادي ما عرفتش هاد البلاصة سميتها، لكن دابا próximo ônibus غنشدو 259. دابا خصنا غير شي محل بعدا نشريو شي قرعه ديال الماء نشربوها، وهاديك الساعة نشوفو واش غندير وعاد نشدو الطوبيس. OK هيا guys OK let's go. يلا شرينا ال water ب $2 $2. OK يعني 20 درهم بالمغربيه. OK what oh my God. OK خليكم معنا الخط. شدوا الطوبيس قلنا ديالاش ديال 59. OK با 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 با. Motherfuck خالي motherfuck، ترى ساعتين ونص وانا جاي في الطريق عاد حطنا الطوبيس دابا. ترى مشكلة هذا، مشكلة والله الا مشكلة بزاف اخوتي. الا تفاهمت انا ويا شي ثمن عجبني وغنبقى وغنشري موتور ديال 50 في السيلندر، نقدر نبقى معاه. ما عجبنيش الثمن غادي نولي نقلب ونرجع في حالاتي وغندبر على شي خدمة غير حدا ال secteur تما، حيت بزاف اصاحبي. واش انت غادي ثلاثة الطوبيسات، الطوبيس الاول شدينا 72، الطوبيس الثاني هزك نص ساعة باش يجي، هذا 59، 59 جابك نص الطريق وعطاك لواحد اخر. ترى مشكلة والله الا مشكلة. ها هو دابا حطني هنايا وانا غنزيد واحد شوية على رجلي وغنلقى الكراج. المهم هذا واقيلا راه حي صناعي الخوت اللي كتشوفوا معايا، فيه العيبات. المهم حي صناعي، المهم ميريكان راه زاهيه فيها، زاهيه زاهيه. ترى ما عندكش الحديد هنايا، راه ما عندك حتى شي حاجة اخويا. انا ماشي ما عنديش اخوتي، عندي، لكن هي مازال ما ركبتلاش البلاكه ومازال ما زعمش نمشي في الطريق، فهمتيني؟ حتى الا شدك شي بوليسي ولا شي حاجة ما عندك لا لغة لا والو. اللهم اخويا يا الطوبيس يا شي موتور ديال 50 تشوف المخزن سكتو وبيداري، فهمتي كيفاش؟ ولا حيت هما ال électrique هنا ما كيهضروش عليه. وما شري شي موتور ديال 50 في السيلندر ويتم غادي داكشي غير بالسكوت. المهم اخوتي، واقيلا هنايا نشوف في ال Maps دابا، نشوف فين بلاصة عندك الدخل الاول، الثاني. المهم كاين لهاد الشيء. Okay guys، غادي نشوفوا كيفاش غادي يخرج لينا ال plan مع هاد خونا هذا اللي ضاربين عليه ساعتين ونص ديال الطريق. خرج لينا ال plan هو هذاك، عجبنا الثمن اللي غيعطينا في السيمانه، okay. ما عجبناش اخوتي، غنوليو نقلبوا الروايد عاوتاني وغادي نمشيو غنقلبوا حدا ال secteur عندنا، حيت حنا عزها تعزك. انا اول حاجة عندي الصنعة ديالي اخوتي، ميكانيك، راك عارف ميكانيك، في اي بلاصة مشيت غادي نخدم. غير هذا السيد هذا دابا دخلت لواحد، دابا درت واحد الاعلان في الفيسبوك في واحد ال groupe، صافي خرج عندي قال لي طق طق، اجي عندي نتفاهم انا وياك في السوايع وفي الثمن. قلت لي okay، نجي عندك. داير معاه البارح ما جيتش، انا جاي عنده اليوم. Okay، غنمشيو ونشوفوا، عجبنا الديكور هو هذاك، ما عجبناش غنقولوا له تبارك الله يعاونني يعاونك اخويا، حيت بعيد عليا الحال، فهمتيني؟ انا كنتبع اللي تسلكني اخويا، بلاتي عليا. انا راه دخلت للبرازيل، الناس اللي ما كيعرفونيش ولا الناس اللي كيعرفوني، المهم الناس اللي ما كيعرفونيش، انا النهار دخلت للبرازيل جلست فيها 6 شهور تنقلب، بلاتي عليا. ولكن نهار دخلت لصقت، نهار ضربات لصقات. دخلت واحد الشركة ديال الطوبيسات اخوتي. المهم شركة ديال الطوبيسات كتدخل بصمة وكتخرج بالبصمه، كتدخل بالبصمه صبعك وكتخرج بالبصمه ديال صبعك. هذا علاش اخوتي بلا ما نبقى نحرق راسي ونتعب في بالي، فهمتوا كيفاش ولا؟ حيت دابا لما لقيتيش راحتك في شي خدمة راه ما غادي تخدمش اصلا. Okay اخوتي، خليكم معنا، وراه اليوم غيدوز زاهي. مازال ما تغديناش، المهم فطور فطرنا ولكن الغدا مازال ما تغديناش. فين نتغدى انا؟ راه تفوت هاد الخط، شي تفوت هاد الخط هذا يخرج لك شي واحد شي shotgun يضربك. والله يا خويا ما مشات على عينك ضبابه. Okay، hop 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 hop. هادي سناب سنابو سنابو سنابو، واحد الشركة ديال السوارت اخوتي. Okay، واخا نتوما ما عندكم بها علاقه، انا قلت لكم واحد المعلومه، قلت لكم راه تنطلق في العروق ديالي انايا. شوف ها انتم، راه انا بوحدي اللي غادي على رجلي. Okay، الرجولة منذ الطفوله. ها انتم، ها هو، ها ورايا، شوفوا شي واحد جاي على رجليه والو، انا بوحدي اللي جاي على رجلي. Okay، انا هو الرجل الوحيد في العالم اللي غادي على رجليه. ميريكان الدراري راه الفقراء هما اللي كيمشيو على رجليهم الصراحة الله، ولكن حنا كبداية في دولة امريكا ولا الولايات المتحدة الامريكية كبداية، يعني ما كيهمنيش الحال، عادي بادي من ال zéro. المهم جيبي عندي باش ناكل، عندي باش نخلص كرياتي، عندي باش نديباني راسي، ما كيهمنيش الحال. المشكل اللي كان عندي هو في الاول لما دخلت لامريكا هنايا كانت عندي القضية شوية صعيبه، كيفاش ديبانيت راسي. الا كنتو باغيين تعرفوا هذا الشيء هذا كتبوا لي في الكومونتيرات القصة ديالي لما دخلت امريكا. Okay، لما كانش عندكم اهمية دوز خليها شي like معاك اخويا وقات الامور. المهم هادو اخوتي راهم تيخدموا مزيان، هادو صوب جريدات كدا طق ربقاطق، كتصور ال money، العاقل العقوق الفلوس. Okay، ولكن اللي عنده شي حرفه يشد فيها. انا تنقول لك مش عندك حرفه تجي تخدم ليا قهوة تجي ولا garçon ولا ودني منك، عندك حرفه تبعها راك غادي تلقاها. Okay، ما تمشيش تخدم في شي خدمة اخرى. Okay، راه ما يبداو يضحكوا عليك. خدم في الحرفة ديالك. هادشي الموضوع هذا خصنا نهضروا فيه. كاينين بزاف ديال الدراري كيدخلوا لامريكا شنو كيديروا؟ كيمشيو يخدموا خدمة واحدة اخرى. خويا غلط، خصك تبقى تخدم، خصك تبقى صابر حتى تخدم الخدمة ديالك انت. ايا okay، المهم اخوتي 5 ديال الدقائق دابا وانا كنهضر شوية نرجع لكم. Okay اي guys، لا خدمة لا ردمه وسعيد في الدمه، تيريرين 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 تي. اللي بغى يربح العام طويل، اللي بغى يربح العام طويل. Okay، زالي مع راساتك نتايا فين وصلنا لبلد الاحلام. وقت ما جا الخير ينفع كما تيقول واحد المثل، وقت ما جا الخير ينفع. بلاتي عليك دقه دقه، ما تزربش ما تزربش، وسير بشوية عليك وعارف فين كتحط رجليك. ها. عرف فين كتحط رجليك، حيت هنايا غلطه بورطه. OK اخويا، ها انتم خوتي، ها انتم قلت لك غلطه بورطه، غلطه بورطه. هاد الكلمة هادي حللها في دماغك مزيان ودير بها. عندك يجي شي واحد يقول لك خصك تطير وخصك تفرفر وخصك تزرب وخصك كدا وكدا، زرب زرب وفرفر وتشي شنو غدير شي حاجة هنايا. والله لا درتي شي حاجة بالرب، سير بلاتي عليك خطوة خطوة حتى يسر لك الله. داكشي اللي مكتبو لك ربي راه هو اللي غيوصلك. ايوا نجيك من الاخر. باب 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 باب، يبقاو يشوف فيا بنادم غادي على رجليه وبنادم تيشوف. بحال دابا هذا ندخل عنده هاد l'atelier هادي، نقول له انا ميكانيك وكذا، يقول لي عادي في البديه، دخل ندير لك stage، فهمتيني. وانا راه الخدمة ديالي التراكسات اخوتي، والخدمة ديالي الرموكات، انا راه ماشي الحديد الصغير. المهم انا غير جاي مديباني مع هذا السيد هذا. المهم فهمتوا كيفاش ولا؟ انا الخدمة ديالي تراكسات، كاميونات. ترن تن تن تن. انتم اخوت اش l'atelier، عطاوني اش l'atelier بحال هادي انايا وطلقني عليها. برن ترن، لا طير يطير ولا وانا اسير، ولكن ماشي اسير يعني اسير يعني امشي بين. المهم اخوتي، الا كنتو عارفين واحد القضيه، فاش تجيو الميريكان وما عندكمش الطوموبيل ولا البوكشليط، المهم خاصكم تمشيو فين؟ هاد الطرف، هاد الطريق هادي، ما تخرجش لهنا وما تخرجش لهنا، حيت هنايا ديال موالي. ليكن في علمك، لو دخلتي لهنايا دبرتي عليها، لو دخلتي لهنايا دبرتي عليها مع الدوله. هنايا ديال عباد الله، ديال الناس، وهنايا مع الدوله، وهنايا ديال الله سبحانه وتعالى، هذه يمكن لك تمشي فيها. المهم انا تنقول لكم والتيتيز ما كاينش الخوت والو، لا خدمة لا ردمه. واقيلا قربنا عند خونا، واقيلا مازال. المهم انتم كما كتشوفوا، انتم عايشوا معايا الاجواء الخوت، امريكا نظيفه. شوف خليني من هنيني يا خو، ترى حجره ما تلقاهاش في الغدير، ترى كل شيء، ترى ما كاينش، ترى والو. النظافة من الايمان اخويا. انت ما عرفت فين خليناها، تجي لهنا. هاد الدار هادي خصها الترميم، النجاره، الومنيوم، العيبات كدا، الصنعة موجودة هنا اخويا، اللي ما بغاش يخدم. المهم الخوت كما كتشوفوا عابر سبيل. المهم سنا قضينا الغرض مع خونا. شنو نقول لكم، المهم عطانا واحد السعر، سعر يعني ثمن انا ما رضيتش به، لكن بشرط رضيت به بشرط. قال لي لو عجبني عملك، يعني هو عربي واش مصري ولا المهم بان لي مصري، قال لي لا عجبني العمل ديالك راح ازودك اكثر. OK، لكن حنايا باش ما نبقاوش مريحين لقينا اللي يدينا ويجيبنا. هذا هو اللي عجبني فيه، لقيت باش ما بقى يجي يهزني من الدار ويحطني في الخدمة، ويهزني من الخدمة ويحطني في الدار. والعمل عنده تعبان يعني، قال لي زعما ما فيش عمل كويس. هذا علاش غنبلشوا معاه غدوه ان شاء الله، وغادي نبينوا عمل تاعنا معاه. ولكن حنايا ما بيدناش، هو بدنا عمل تاني، يعني ما خليوش روحنا بدون عمل، يعني ما نبقاوش جالسين كما تنقول. غنجيو نديباني مع واخا شي سيمانه ولا جوج، نعمرو عاوتاني جيابنا ونخرجوا نقلبوا على راسنا حتى نلقاو اللي غيعجبنا كاملين الدراري، واللي غنلصقوا معاه شي لصقه مزيانه، وراكم عارفين. OK دابا واقيلا غادي نمشيو لنيويورك، من نيويورك غادي نطلعوا للدار. OK يلا خليكم معنا ما تمشيو فينا، احنا فين كاينين دابا؟ OK الخلا والقيفار، عرفتي لا طفى التليفون، بقينا هنايا الخوت. اخيرا شرينا واحد كافي. المهم هنا كاينين باركات بزاف الخوت. OK ما كاين ماكدونالد كاين، لكن ما تتقدم لنا حتى واحد علشان 112 نيويورك. OK ها البلاكه اللي قلت لكم عليها الدراري ولا الدريات. المهم المبتدئين هنا في امريكا تبعوني خطوة خطوة. بنادم مرات تيجي تالف الخوت، فهمتني، ما عارفش كيفاش يدير، جي يتحرك كتصوب بنوات، اجي لهنا قول له اخويا باغي خدمة غيخدمك، ما خدمكش هو يخدمك واحد اخر. المهم المعرفة زوينة. OK. المهم نشربوا، دايرين فيها الاشارة كوكا ودايرين فيها بزاف بيبير نكير بير طاو طاو بيك. غنهودو دابا نيويورك، ومن نيويورك غنوليو نشدو طوبيس واحد اخر وغنطلعوا للبليده ديالنا. والله يا خوتي الا شي ساعتين وانا كنتسنى في الطوبيس، والله ما جا. يعني الدولة ما معتمداش على شي حاجة سميتها الطوبيس، يعني معتمدين الناس على الطوموبيلات ديالهم. هادشي علاش كنهضروا اخوتي يعني هنايا. ولكن هنا الطوموبيلات رخاص بيني وبينكم، راه 1500 دولار، 2000 دولار جيب لك طوموبيل زوينة نقية تهز عليها رجيلاتك. okay، يعني هادشي هذا dor de cabeça، يعني حريق الراس الخوت. طوموبيل بنادم يشريها ويهني راسو، كيتسنى في هاد حمار الدولة هذا. ها هو فين واقف هنايا، والله الا ساعتين وانا واقف ليه، ما جا لا طوبيس ولا حبس. دابا نمشيو لل punto لهيه واللي جا غنركبو فيه، يعني واخا حطنا حتى في قنطار ماشي مشكل. والله الا ساعتين، ديك الساعتين كون راني وصلت. هما كاع خاسرين، الله ما عندهم شي معلميه. الله شو كاع خاسرين. هو ال mécanicien اللي هما جايبين l'équipe de la mécanique. ان شاء الله غيخرج لي ال social ونقلب على شي شركة نخدم معاهم فيها. ها هي، okay، broken، يعني طايح en panne. هذا علاش الخوت غنمشيو لل punto لهيه نشوفو اي طوبيس جا غنركب فيه. مرضوني اصاحبي، ساعتين وانا واقف، واخا نكون جاي من البيرو اصاحبي. انت والله لا يا والله انتما الخوت هادو électrique الطوبيسات عندهم، راه حل اللي كروا ليه. المهم الخوت دابا غادي نمشيو نوقفوا ليه، على الله يجي شي طوبيس، ما جاش غنشد اوبر نمشيو بحالنا. لكن انا ما كيعجبنيش نستسلم بيني وبينكم، okay، شي حاجة سميتها الاستسلام ما عنديش معاه. المهم اخوت خليكم معايا حتى نوصلوا ان شاء الله ونشوفوا باش غنفيناليزيو هذا الفيديو هذا. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا لنا like وتحفزونا. okay، اللي ما مشتركش في القناة يشترك، لان غنبقاو ندير لكم فيديوهات اي اللي جا، شوف كيما جا، طويل قصير غليظ رقيق السبان، اي لعبه غنولي نحطوها في هذه القناة هذه. المهم ال sponsor ديالنا خوتي هو دير لنا like وكومونتيرات، وما تنساوش تشاركوا عندنا في القناه. okay، خليكم معنا. دابا بيني وبينكم واش حنا مازالين كنخبطوا في الطوبيسات اصاحبي؟ واحد l'avantage زوين عندهم في الطوبيسات هنا، ولكن هي ديال ال vagabundos بيني وبينكم الخوت، لكن ما تيحكروش معاك على الطريفه، يعني يمكن لك تحط دولار، تحط دولار ونص، تحط جوج، عادي، ما تحطش تدخل، يعني كلشي ديال الله، فهمتوني؟ ما تيحكروش على الطريفه، هذا هو l'avantage. لكن هي الطبقة الكادحه هي اللي كتمشي في الطوبيسات. okay، خليكم معنا تنوصلوا ناكلوا شي لعيبة ونشاركوها معكم. صحة صحة. المهم حسنا الخوت، الحسن هنايا الحلاق هنايا كياخد دابا، انت حسن ليا طراسها ليا اللحية ودار لي هاد الكريم في وجهي وانا حمق غادي به في الزنقه. حسب عليا 40 دولار، معقوله، ولكن الحسالة ديالو تبارك الله زوينه، ها الحسانه ديالو معقوله، يعني فهمتيني، يعني حرايف حلاق زويون يستاهل 40 دولار. وانا غادي بهذا الكريم هذا في الزنقة اخوتي، والله ما نكذب عليكم عادي. علاش تبقى تتسنى عنده تمايا؟ اللهم تمشي به في الطريق هكا، وفاش توصل للدار دير لي واحد غسيله نشيطه نشيطه، غسيله نشيطه، وهذا هو. وهي الشتيوه بدات كتصب وحنايا مازالين في الزنقه. المهم خليكم معنا اخوتي، غنفيناليزيو الفيديو هنايا، وحنا راه موجودين في نيو جيرسي، نيو جيرسي، نيويورك. okay الخوت، الفيديو الجاي ان شاء الله نديرو شي فيديو ان شاء الله يكون زوين وال motivation والعالم العربي. okay، ciao.